الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم كنتفاجئوا بواحد النقطة ديال البيع ديال الخروف العيد كما كتشوفوا، مسجد الحسن الثاني في المعرض، البلاصة اللي كيديروا فيها المعرض. الاخوان، هانتوما انتم الاخوان، نقربكم من الاثمنه كما كتشوفوا في هذه النقطة ديال البيع. كما كتشوفوا، الخروفه ب 50 درهم، الخروف ب 60 درهم فرطاس، واللي بالقرن 67 درهم. هادشي كلشي mérinos الاخوان، هادشي ديال اسبانيا. كما كتشوفوا، هادشي ديال اسبانيا. كاين اللي كبر من هذا، هادو هما اللي كاين قدام، كاين كبير، هادشي واحد كبير. هانتوما الاخوان، هما هذا تقريبا تقاده وحده. 81 كيلو، 81000. 81000 شحال جات كيلو؟ شوف قسم شحال جات كيلو ديال الثمن 67. شحال الثمن اشرف هذا؟ 67. لا، هذا ما عندوش القرن. اللي ما عندوش قرن في شوف، ب 60. انت الاخوان، هذا الفرطاس، هذا الفرطاس اللي ما عندوش القرون دايرين ليه 60 درهم الكيلو. وحاجه مزيانه دايرين الاخوان هو انهم déjà معبورين، كلشي معبور، كيعطيوك الثمن ديك الساعة. donc حتى الثمن راه معلق، ياك؟ حتى الثمن معلق. معلق لهم في الطاق. معلق الوزن والثمن. الارقام كاينين هنا. شوف جوج ارقام، المهم عرفوا. هذاك ال série هذا ديالو. ال série ديالو هذه. يعني معلق. اما الوزن ديالو هو اللي فيه. مرحبا، والله يتفق. هذا راه عارف مزيان وكلشي، ماشي السردين على الله شنو معلفين ودوك ديالنا. البارح كيف لا، راه فيديو. السردين دايرين 83 درهم الكيلو. الثمن غالي. ثمن غالي. هذا 51 الاخوان، كما كتشوفوا، 51 الف ريال. لا، تقريبا. ما شاء الله، حولي مدكوك chargé، تبارك الله. كيبان لك. انتم الاخوان، كيبان لك راه الناس راه كيجيو كيشوفوا في هذه النقطة ديال البيع. جرجر اخويا، داك 2300، 2000، 2346. الاخوان، انت فين يبان شي سردين اخوان؟ هاد نشوف. جيب اخويا انت الماكلة ديالهم الاخوان مخلطه، شنو فيها؟ دراو السيكالي هذاك. الشعير. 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 الفرينه، قمح. داك الشيء compressé. ضريع. مخلط. كلشي. الله يعطيكم الصحة اخويا، تبارك الله، الله يعطيكم الصحة. انتم الاخوان، 3500 تجيب لكم خروف مليح. زوينة. ما شاء الله. انتم الاخوان، قربوا اخويا، الله يرحم باك، قربوا. شحال؟ تبارك الله، شوف. اللي شوف. فيه باين. 3200 الاخوان، شوف انت. خروف مليح، تبارك الله. 3200، سير الرحبة ديال الرحمن. انتم الاخوان، السلعة اسبانيا الاخوان، هنا في المعرض الدولي ديال المدينة الاخوان، حدا مسجد الحسن الثاني. تبارك الله. هكا كيشد في العظم. دابا هذا راه ما تمسوش. راه عرفت، راه تقليبه يدك ما الماكلة ما كي تبارك الله. الماكلة ديالهم هي اللي شوف اش كياكل. كياكلوا، ما ياكلوا لا كاغيط لا ميكا لا والو. داكشي المراحلهم في سبليون راه. تبارك الله. كاين. هذا الاخ الاخوان راه قال لك راه معيد بيه، تبارك الله، قال لك مليح. واش واحد غياكل القطيبات وواحد ياخذ السبان والعيون؟ تماما، معقولة معقولة. وهذا الشيء فيه غير الاجر. تماما، oui. هذا الشيء فايت نهارو، قردو ما يبقى كاع تتفكر فيه. داكشي اللي كاين. اذبحوا. والله كاين يا بصح. نقاط البيع هنايا وفين ديال هاد الاسباني؟ وطيت من الليل ومديونه. تتملي له مديونه والمدينة الاخوان، حدا مسجد الحسن الثاني. تابعين للدولة. في كان المعرض. مزيان، يعني ملي كيديروا هكا مزيان. صافي. مزيان. احسن حاجة دابا. مراقبة. الاخوان، راه كما كنا سمعنا شحال هادي، دابا الدولة دارت نقاط ديال البيع باش ما يدخلش فيها الشناقه وما يدخلش فيها، فهمتي، التبزنيز وداك الشيء. لا مشى هذا شراه السناق ب 3000 درهم ولا 2000. خروف ولا خروف؟ خروف. خروف هذا، خروف. فين هذا درهم؟ خروف كله خروف. 44 الاخوان، نشوف 44. 44000 ريال. لا، 44، تبارك الله ما شاء الله. هذا راه خروف الاخوان، الخروف ديالو راه بالقرن ديالو، انت كما كتشوفوا مليح، ما فيش العيب والو. شوف تبارك الله. راه كيبان en forme بعدا، فهمتي، كيتركل وكينقز راه en forme. هانتوما تبارك الله تبارك الله. راه نفس اللي صورتي لي عاوتاني ياك. ديال شحال؟ 51. 51 سبحان الله، والله العظيم راه صافي، وقيلا غادي نشري انا شي واحد من هذا، وقيلا 51 تبارك الله. شوف راه متكوك. تبارك الله تبارك الله. شوف شوف معلم اخويا، الله يعطيك الصحة اخويا. ها انتم الاخوان شوف ما كاينش العيب تبارك الله، النقا النقا. فيديو وراه ما كيمرقوش. اخوان 51,000 ريال بحال داك اللي قلبنا ليه، او السيد دابا راه عجبو تبارك 51 تبارك الله. الاخوان صافي هاد الحوال هادو غيطيحوا السوق على السردي وعلى الشناقه وعلى 3500. شحال من كيلو؟ شحال من كيلو اخويا داك؟ صافي غنقسموها ياك، غنقسموها على 3500. قلت لك 3500. تبارك الله تبارك الله. الاخوان هاد الكحيل هذاك 67,000 ريال تبارك الله، مدكوك مليح. شوف شوف الاخوان شوف.